في أواخر القرن ال19 قام الأثري الإنجليزي فليندرز بيتري بعمل قياسات لغرفة الملك في الهرم الأكبر، ومن ضمن كلامه إنه ذكر قائلاً إن جدران وأرضية الغرفة قد تزحزحت واتسعت عن مكانها الأصلي بمقدار بوصة أو 2، كما أن السقف ارتفع عن مكانه بمقدار 3 بوصات وانشرخ في عدة مواضع. وأن الغرفة بالكامل قد حدث لها اهتزاز واتساع. دونا عن باقي أهرامات مصر، لماذا تم بناء 5 غرف فوق غرفة الملك في الهرم الأكبر؟ ما سبب طبقة الأملاح الموجودة في غرفة الملكة؟ وما الدافع خلف انتشار الأبنية الهرمية في الشرق والغرب، في مصر والسودان والبوسنة والصين والمكسيك وبيرو وغيرها من الدول بالمئات؟ وهل في بينهم علاقة ولا لا؟ الاستقامة العالية في الممرات، والدقة في الصناديق الجرانيتية داخل الغرف، الأحجار الضخمة المستخدمة في البناء. بتقول بكل وضوح إن الأهرامات كان ليها وظيفة مختلفة بخلاف الشائع عنها إنها مقابر الملوك. وسيظل واحد من أبرز الأسئلة اللي بتخص الحضارة المصرية هو: لماذا بنيت الأهرامات؟ سنة 1977 كان المهندس البريطاني كريستوفر دان، اللي ناقشنا بعض أفكاره على مر الحلقات، بيقرأ في كتاب اسمه أسرار الهرم الأكبر لكاتب اسمه بيتر توبكنز. كان الكتاب بيصف الإعجاز الهندسي في بناء الهرم الأكبر، من اتباعه للجهات الأصلية ال4 في دقة مذهلة، ومن السقف المتدرج في البهو الكبير، واستقامة الممرات ومقاييس الغرف. وكان كعادة كتب الهرم الأكبر عارض تصميم داخلي للهرم. لما استعرض الرسمة جت في باله مجموعة من الأسئلة. ليه في 3 غرف في الهرم الأكبر؟ غرفة أسفل الهرم، وغرفة في الوسط، وغرفة في الأعلى. الرأي الموجود في المراجع إن حصل تغير في التصميم. أولاً حفروا الغرفة السفلى، وبعدين الملك قرر تبقى الغرفة الثانية، وبعدين التصميم اتغير لثالث مرة وقرروا يخلوه غرفة أعلى، وأصبحت دي غرفة الدفن الملكي. السؤال هنا، لو الغرفة التانية كانت مش غرفة الدفن النهائية واتغيرت، ليه استمروا في عمل فتحات الممرات لو ما كانش حد هيدفن فيها؟ المفروض الفتحات دي كانت تقف عند بداية إنشاء البهو العظيم اللي هيؤدي للغرفة الثالثة، لكن هم كملوا عادي. سؤال تاني، ما فائدة الحجرات ال5 اللي معمولة فوق غرفة الملك؟ هوارد فايس اللي دخل الحجرات دي في القرن ال19 هو ما كانش معماري، لكن كان في البحرية البريطانية، فطلع برأي دون دراسة كافية إن دي حجرات لتخفيف الأحمال على غرفة الملك. وأصبح الرأي ده معلومة ثابتة في كل المراجع. طيب لو الغرف دي لتخفيف الأحمال فعلا، ليه ما اتعملتش في غرفة الملكة؟ رغم إن وزن الأحجار عليها أتقل. حتى لو قالوا أصلها مش هتستخدم،
لكن انهيار الغرفة دي ممكن يؤدي إلى تصدعات في الهرم ككل. سؤال تاني، ليه غرف تخفيف الأحمال دي ما اتعملتش في الأهرامات اللي قبله زي أهرامات سنفرو ولا الأهرامات اللي بعده زي هرم خفرع، رغم إن غرفها بتحمل نفس الأوزان وأتقل؟ اشمعنى الهرم الأكبر بالذات اللي اتعمل له غرفة لتخفيف الأحمال؟ لو كانت غرف لتخفيف الأحمال كان يكفيه إنه يخليها غرفة واحدة مش 5، زي ما عمل بالظبط في غرفة الملكة وغرفة خفرع، لأن الجمالونات هي اللي متحملة الوزن. إذن فغرف تخفيف الأحمال ما بتخففش أي أحمال. الغريب كمان إن أحجار سقف الغرف ناعمة من تحت لكنها خشنة وغير منتظمة من فوق، والخمس غرف كده. فهل ممكن يبقى ليها استخدام تاني؟ وزي ما قلنا المرة اللي فاتت، عجزت نظرية المقبرة في الهرم الأكبر عن تفسير 3 نقاط جوهرية، هي غياب النقوش والمومياء الملكية والتصميم الداخلي. هنا بدأ دان يحط فكرة مختلفة تماما، قائمة على مبدأ إن الهرم الأكبر مفيش فيه أخطاء ولا تعديلات، وإن جميع الممرات والغرف كانت لأغراض مقصودة، وإن الهرم الأكبر بغرف المتعددة وممراته الضيقة الطويلة تفاصيله لا تتفق مع أي نشاط إنساني يحصل جواه، نشاط إنساني زي مواكب جنائزية أو عمليات دفن أو صلوات، وإن الهرم الأكبر بتصميمه عالي الدقة عبارة عن آلة أو منظومة عملاقة أنشئت بهدف أو عدة أهداف. طب إزاي آلة أو منظومة حجرية؟ نشوف مثال من واقعنا الحالي. أضخم الأبنية البشرية حالياً هي السدود. السد عبارة عن إنشاء حجري ضخم متعدد الوظائف، أولاً حجز المياه لتجنب الفيضانات، ثانياً توليد الكهرباء. افترض إن حضارتنا دي انتهت ومر آلاف السنين، هيحصل تآكل وفناء لكل المعدات والآلات والتربينات، ومش هيفضل غير الحجارة. ساعتها عمر ما حد هيتخيل إن كان في هنا منظومة لتوليد الكهرباء. فالسد زي الآلة أو المنظومة الحجرية. على مدار 10 سنين تقريبا كانت بتتجمع أمامه معلومات واكتشافات، بدأ يحطها قدامه ويوصلها ببعض حتى خرج بالنظرية دي سنة 1997. وحتى بعد ما خرجت وتكشفت حاجات تانية قدامه عدل في بعض تفاصيل النظرية، وإن كان الأساس بتاعها فضل زي ما هو. ومحتاجين دلوقتي نستعرضها ونشوف هي بدأت إزاي ووصلت ليه. سنة 1995 زار مصر مهندس صوت اسمه توم دانلي لعمل دراسات صوتية في الهرم الأكبر. دراسات في الهرم كانت بتصريح من وزارة الآثار واستمرت لمدة شهر. قام توم دانلي مع فريقه بوضع السماعات وأجهزة القياس الصوتية المختلفة داخل حجرة الملك وفي الغرف العلوية وفي الممرات. السماعات دي بتطلق ترددات صوتية داخل الحجرات، بيستقبلها تاني ويعمل القياسات بتاعته، وتوصل لمجموعة من النتائج نشر معظمها لاحقا. لكن أهم نقطتين خرج بيهم هما إن حجرة الملك بجدرانها وسقوفها وأرضيتها واقفة وقوف حر داخل الهرم، بمعنى إنها مش متصلة اتصال كامل بجسم الهرم نفسه. فيه من الأجناب فراغ بين غرفة الملك وجسم الهرم نفسه. نفس الكلام بالنسبة للأرضية. الأرضية أسفل غرفة الملك مليانة بنمط من الفراغات، ده كأن غرفة الملك عبارة عن بناء مستقل داخل الهرم، لأن الأحجار مش محملة على الغرفة نفسها، إنما محملة على الأحجار الجمالونية اللي فوق، والغرفة أقرب للوقوف الحر. يبقى دي أول نقطة خرج بيها توم دانلي. النقطة التانية إن نتيجة الوقوف الحر ده غرفة الملك حصل لها اهتزاز أو فايبريشن، ووصلت لحالة الرنين لما الأجهزة أصدرت تردد بقوة 30 هرتز. لدرجة إن كل من بالغرفة من العمال والمشرفين ركض مسرعا من الخارج، ودي حاجة خلته يوقف التجربة فورا خوفا من حدوث أي تبعات. احنا هنا محتاجين نقف لحظة عشان نوضح النقطة دي. دي معروفة للجميع، الشوكة الرنانة. الشوكة دي ليها خصائص معينة، زي إن ليها طول وليها وزن وليها كثافة.
الخصائص دي ثابتة في الشوكة وجزء منها، ومن ضمن الخصائص دي خاصية اسمها التردد الطبيعي. بمعنى ما هو قيمة تردد الصوت الفريكونسي اللي بتصدر الشوكة دي. الشوكة دي 440 هرتز، وأنا بشتريها من محل بقول له عايز شوكة 440 هرتز. الشوكة دي لو أنا خبطتها كده هتبدأ تهتز مصدرة صوت رنة صوتية. الرنة الصوتية دي 440 هرتز، يعني الشوكة بتروح وتيجي 440 مرة في الثانية الواحدة. فده التردد الطبيعي اللي هي بتصدره. الشوكة دي دلوقتي أنا عايز أخليها تهتز من غير ما ألمسها. لو هي واقفة كده وأطلقت عليها صوت مساوي لترددها الطبيعي بأي وسيلة حتى لو بحنجرتي، الشوكة دي هتبدأ تهتز. نعمل تجربة عشان النقطة دي توضح. هنجيب صندوق خشبي زي ده مفتوح من ناحية واحدة، وهنجيب الشوكة وهنثبتها. هحط صندوق مماثل وعليه الشوكة بنفس التردد قدامه. علشان نشوف الاهتزاز ده بشكل أفضل هنحط كورة بينج صغيرة مربوطة بخيط بحيث تبقى مؤشر على حركة اهتزاز الشوكة. وهخبط على الشوكة اليمين. هنلاقي الشوكة التانية اتحركت والكورة اهتزت. ايه اللي حصل بالظبط؟ الشوكة الأولى لما اتخبطت ولدت موجات صوتية. الهواء وسط بينقل الموجات الصوتية، فنقلها للشوكة التانية اللي حصل لها اهتزاز مماثل. هنا بنقول إن الشوكة وصلت لمرحلة اسمها الريزونانس أو الرنين، وده أقوى اهتزاز بيحصل للشوكة. ودي حاجة بتحدث للأجسام لما بتستقبل تردد مماثل لترددها الطبيعي. هعمل تغيير صغير في التجربة. هشيل الشوكة اللي على اليمين وأحط سماعة بلوتوث متوصلة بالموبايل. أي سماعة كمبيوتر هتفي بالغرض. هنزل برنامج على الموبايل اسمه فانكشن جنريتور. البرنامج ده وظيفته بيطلق موجات صوتية بالتردد اللي انت عايزه. ممكن تستعمل البرنامج ده أو أي برنامج مشابه. هظبطه إنه يطلق موجات 440 هرتز، وهنشغل البرنامج. هنلاقي برضو إن الكورة اتحركت والشوكة اهتزت وبتصدر صوت رنة. طيب لو ظبطت البرنامج على قيمة أعلى، قيمة 540 هرتز مثلا، الشوكة هتقف ومش هتتحرك. ولو نزلت ل 340 هرتز برضو مش هتتحرك. هي بتتحرك عند 440 هرتز بس. دي قيمة التردد اللي هي بتفهمه وبتستجيب له. أنا بشبهها كده باسم الشخص. لو مجموعة أشخاص واقفين وأنت بتنادي على واحد فيهم اسمه أحمد، لو ناديته بأي اسم تاني مش هيبصلك. لو ناديته باسمه هيبدأ يبصلك ويتجاوب معاك. التجاوب ده هو الريزونانس أو الرنين. في شرطين لازم يحصلوا عشان الشوكة دي تتحرك. الأول إحنا قلنا إنك تطلق تردد مساوي للتردد الطبيعي بتاع الشوكة، اللي هو في حالتنا دي 440 هرتز. الشرط التاني إن الشوكة لازم تبقى حرة الحركة. لو مسكت الشوكة أو كتفتها أو ربطتها مش هتهتز. عشان كده غرفة الملك اتثبت حرة. كل حاجة في الدنيا ليها تردد طبيعي. الإزاز له تردد طبيعي، الجرانيت له تردد طبيعي، المعادن، الهرم ده له تردد طبيعي. كل شيء في الكون له تردد بيحصل عنده عملية الرنين. ناخد مثال تاني عشان الصورة توضح. الكاس ده له برضه تردد طبيعي بيحصل عنده رنين، لكن مش معروف قيمته ليا. بنحط ورقة صغيرة على طرفه عشان لما الكاس يهتز
نشوف الاهتزاز بشكل أوضح. هبدأ من 500 وهفضل أعلى بالتردد على البرنامج. وهراقب الورقة لحد ما هلاقي إن عند 715 هرتز الورقة بتوصل لأعلى اهتزاز ليها. حتى لو لمست طرف الكاس هتحس نفس إحساس الفايبريشن بتاع الموبايل. يبقى هو ده التردد الطبيعي بتاع الكاس أو ريزونانت فريكونسي، قيمته 715 هرتز. الكاس مش بتتحرك بسبب قوة صوت السماعة، لا، بسبب التردد اللي بيسبب اهتزاز الكاس. لو السماعة كبيرة والتردد غلط الكاس مش هيتحرك، وده مش هيحصل إلا عند 715 هرتز. خد بالك لو السماعة أكبر شوية هتكسر الكاس، وكان معروف عن بعض المغنيات في الأوبرا إنها ممكن تكسر الإزاز بحنجرتها. هي كسرته ليه؟ تردد صوتها العالي توافق مع قيمة الرنين بتاعة الإزاز فكسرته. إذا كملخص إن ظاهرة الرنين أو صدى الرنين بيحصل لما الأجسام تستقبل ترددات مكافئة لترددها الطبيعي، وساعتها بتبدأ تهتز بانتظام. الاهتزاز ده ممكن يكون مدمر زي ما حصل في جسر تاكوما، وده كان ثالث أكبر جسر معلق في العالم في أمريكا ومبني من الحديد والصلب. لكن المصمم ما حطش ظاهرة الرنين في اعتباره، فبسبب اندفاع الرياح في شكل موجات سببت حالة الرنين الكبري، أصبح الكوبري بيهتز بانتظام لحد في الآخر ما انهار بعد 4 شهور من افتتاحه. طاقة الصوت نافعة وخطيرة في نفس الوقت، واحنا بنستعملها النهاردة في مجالات كتير. بنستعملها في الحفر والتنقيب، بنستعملها في تفتيت حصوات الكلي، وفي علاج بالصوت. حتحور كانت رمز للغناء والموسيقى. الغناء والموسيقى مش شرط تعني الطرب، لكن ممكن المقصود يكون الصوت نفسه، قوة الصوت، طاقة الصوت. وحتى حتحور تفردت بأحد الشعائر وهي صلاصل حتحور لإصدار أصوات معينة مع المولود الجديد، وفي شعائر أخرى مختلفة. وحتى العادات الصوتية القديمة دي احنا لسه بنعملها لحد النهاردة في مصر بشكل مختلف، وتحولت لضرب الهون في السبوع أو شخشخة الأطفال اللي لما بيعيط بنهزها له. فالصوت كان له بعد مهم في مصر القديمة. كده فهمنا بشكل موجز فكرة الصوت والتردد والرنين. نرجع دلوقتي للهرم. القدماء بنوا غرفة الملك وجعلوها حرة غير مثبتة، وتم تشكيل أسقف الغرف في عملية اسمها تيونينج أو الضبط عشان يحصل رنين عند تردد 30 هرتز. عملية التيونينج أو الضبط دي بتكون صعبة مش سهلة، لأن أنت كل كيلو جرام مزال من المادة هيفرق في قيمة التردد. كل ده كان يهدف إذا أطلقنا التردد عليه إنها توصل لحالة الاهتزاز. الاهتزاز زي اللي شفناه في الكاس أو الشوكة. الاهتزاز ده كان واضح لدرجة إن زي ما قلنا الناس اللي كانوا موجودين في الغرفة خافوا وجريوا من شدة الاهتزاز، افتكروا إن حصل زلزال. وكده يبقى عندنا سؤالين: ليه بناة الهرم كانوا عايزين يحصل اهتزاز في غرفة الملك؟ السؤال التاني: في التجربة احنا أطلقنا الصوت من السماعة، لكن في الهرم ايه المكان اللي كان بيظهر منه النبضات اللي بتؤدي إلى اهتزاز غرفة الملك؟ كريس كان موقن إن المصدر في الغرفة السفلية، لكن مش متيقن ايه الحاجة بالظبط اللي بتعمل كده، لحد بعد سنوات لما واحد أهداله الإجابة. الغرفة السفلية تقع تحت سطح الهضبة، وعشان توصل لها تحتاج تمشي في نفق طوله 100 متر محفور في هضبة الجيزة بدقة عالية. الغرفة جدرانها خشنة، وفي أجزاء تبدو للوهلة الأولى إنه لم يتم استكمالها. الغرفة دي خارج منها ممر ضيق، وسقفها كامل ومستوي،
مش منطقي يساوي السقف ويحفر ممر فرعي دون إكمال المكان الرئيسي. إذن ممكن اعتبار إن الغرفة دي مكتملة، إنما هي نفسها معمولة كده لسبب معين. مهندس اسمه جون كادمان، مهندس حفر وهيدروليك، لما اتعرف على نظرية دان وإنه بيبحث عن مصدر النبضات اللي بتسبب اهتزاز غرفة الملك، أرسل وقال له إن الغرفة السفلية في الهرم الأكبر ممراتها أشبه ما تكون بمضخة رام. مضخة رام هي مضخة بتشتغل بالمية وضغط الهواء وصمامين معدنيين، مش محتاجة لا كهرباء ولا بنزين. فايدتها في رفع المية من الأنهار أو البحيرات إلى أماكن أكثر ارتفاعًا. فكرتها إن المية بتنزل بارتفاع عالي، ضغط المية بيفتح الصمام الأول ويمر منه، ولما الضغط يقل الصمام التاني بيفتح، وهكذا تفضل عملية ارتفاع وانخفاض الضغط بتحصل في غرفة اسمها غرفة الضغط. وهو شاف إن دي وظيفة الغرفة السفلى في الهرم الأكبر. جون كادمان عمل نموذج مطابق للغرفة السفلية في حديقة منزله في غرفة أسمنتية، وقرر إنه يشغله عشان يشوف هيوصل لإيه، لكنه صدم بالنتيجة. In Washington, we met with an engineer and researcher named John Cadman. John has created a scale model replica of the subterranean chamber pulse generator under the Great Pyramid of Giza. This is an incredibly important discovery to understand because it can be the first proof of concept regarding ancient technology. This discovery may give us great insight into the ways of the ancient past. What would something like this have been used for? How did and why did they create something like this? I checked it out. I was just looking at the pictures and the drawings, and I came across Edward Kunkel's pictures, and he had said it was used as some sort of pump. And so I reproduced that same model back in June of 1999. Pushed the valve in once and it started running. Immediately what happened, the whole 500-pound block of cement was pulsing. Immediately I knew, oh my God, Chris, you're right. I added a model with a glass top and a glass side. And I used little ink jets so I could determine all the fluid dynamics within the room. And I was absolutely shocked to find that it was a vortex in there. It was an extremely complex vortex. It had a heartbeat pulse at the time. Whatever it is, whoever designed this, that's what they wanted. كملخص لما سبق إن كل حاجة مقصودة ومعمول حسابها. الممرات اللي احنا فاكرينها نتاج حفر غير مكتمل وملهاش لازمة، كل ده مقصود، ودي كلها عبارة عن ممرات فرعية داخل الغرفة من أجل وظيفة المضخة. والنتيجة النهائية لنماذج جون كادمان إن المية كانت بترتطم في سقف الغرفة الأسمنتية وبتصدر تردد 223 هرتز. في عصر الأهرامات كان كل هرم محاط بسور، لقينا بعض الآثار ليه وبيتم وصفه في المراجع إنه لحماية الهرم من اللصوص. لكن جون كادمان رأى إن السور ده كان بيملأ بالماء اللي بيرفع من النيل أسفل الهضبة. والماء بيدخل الهرم وبيعبر 100 متر طول الممر وبينزل في الغرفة السفلية وبيمر على صمامين حجري أو معدني، والمنظومة كلها بتشتغل وبتعمل صدمات في سقف الحجرة. اللي بتسبب اهتزازات في الهرم. هو ده اللي احنا محتاجينه عشان غرفة الملك يحصل لها اهتزاز. هو اقترح فكرة وعمل نموذج ليها، وده في حد ذاته إثبات قوي. لكن ايه الأدلة التانية على فكرة المضخة؟ أولاً التآكل المائي اللي حاصل في الغرفة السفلية، ده نتيجة إن الغرفة دي كانت ممتلئة بالمياه. ثانياً هيفسر ليه الغرفة السفلية سقفها مكتمل وشبه مسطح رغم إن هي نفسها يبان إن نحتها ناقص. مش معقول العامل يدخل يساوي السقف ويسيب باقي الغرفة. هو عمل كده عشان مية الغرفة هيحصل لها ارتطام بالسقف فتولد النبضات. والممرات الصغيرة الفرعية
دي كلها ممرات للمياه لوظيفة المضخة. ثالثا هيفسر لنا كمان ليه الدقة العالية اللي استخدمت في الممر وليه كانت بالطول ده. لأن المية كانت لازم تمشي مسافة طويلة بسرعة عالية من غير معوقات، فلو الممر متعرج أو مش منحوت كويس الضغط على سقف الغرفة مش هيكون في قمة كفاءته. اعتبرها زي المواسير اللي عندنا النهاردة، بتكون مستقيمة من غير معوقات، وكانت ضيقة لأنها مش مطلوب إنها تبقى على حجم الإنسان الواقف، لأنها ليست ممر جنائزي، هي غرضها إنه يمشي فيها مية. كمان موضوع النبضات أسفل الهرم ممكن يفسر لنا حاجة مهمة، وهي فايدة الأحجار المركبة اللي عملوها على الأرضية. عمل مجهد لازم يكون له هدف. الأرض عبارة عن طبقتين فوق الهضبة الصخرية بنظام معروف اسمه انترلوكينج بريكس، أو الأحجار المركبة أو المتداخلة. الأحجار متعشقة في بعض، ده بيكون مقاوم للأحمال العمودية عليه، اللي هي في حالتنا دي هتكون الهزات اللي بتحصل تحت الأرض. فالنبضات اللي بتحصل في الغرفة السفلية هتتنقل لباقي الهرم وتسبب اهتزازات في جسم الهرم وغرفة الملك. لكن ايه دور غرفة الملكة هنا؟ لما دخل الإنجليزي بيازي سميث غرفة الملكة في منتصف القرن ال19 ذكر في كتابه إن كان في الغرفة رائحة قوية منفرة لدرجة إن العمال معاه كانت بتخرج من الغرفة بسببها، وإن في طبقة سميكة من الأملاح كانت بتوصل لحوالي سنتي ونص على جدران غرفة الملكة. الأملاح دي حاليا معظمها اتنضف وأزيل، لكن بقاياها كانت كافية للتحليل، وتقدر تشوف بقاياها النهاردة على الجدران. الأملاح دي تم تحليلها سنة 1987، وتم التوصل إلى إنها 3 تركيبات من الأملاح: كالسيوم كربونات اللي هو حجر جيري، صوديوم كلورايد، وكالسيوم سلفيت أو الجبسوم. والجبسوم ده هو المادة السمنتية اللي بتستخدم بين الأحجار. السؤال هنا، ما سبب وجود الطبقة الملحية الكثيفة دي على الجدران؟ أي طبقة أملاح عشان تحصل معناها حدوث تفاعل كيميائي. التفاعل الكيميائي ده ممكن يكون بسبب عوامل طبيعية زي الأمطار الحمضية مثلا، وممكن يكون بسبب عوامل بشرية. لكن لأن الغرفة مغلقة وصماء ومعزولة في قلب الهرم، فهنستبعد إن ده حدث نتيجة عوامل طبيعية. لا، ده حدث نتيجة تفاعل مقصود، وفي مواد حمضية كانت بتدخل الغرفة سببت التحلل ده بدخول سائلين من الممرين دول. طب ايه اللي ممكن يحلل جدران الغرفة لدرجة ان هي تترسب كأملاح، خصوصا ان اثار التحلل موجود في النصف الاعلى من الغرفة؟ التحلل حصل بسبب غاز ساخن صعد من الاسفل للاعلى. بالرجوع للكيميائيين المتخصصين رأوا ان اكتر غاز ممكن يسيب اثار زي دي هو غاز الهيدروجين تحديدا. حرارة عالية من غاز الهيدروجين ممكن تؤدي للتحلل ده. إذن الهيدروجين جاء كنتيجة لتفاعل سوائل دخلت من الممرات. دول ممرين ضيقين متصلين بحجرة الملك، ممر الشمالي وممر الجنوبي. الممرات دي احنا عارفين انها مسدودة من الناحيتين، لكن كنا عايزين نعرف فيه ايه في اخرها. سنة 1993 رودولف جانتنبرينك مهندس روبوتكس ألماني من شركة سيمنز صنع روبوت لدخول الفتحات اللي في غرفة الملكة. تم إعلان إن الروبوت في الممرين اكتشف باب حجري ومقبضين من النحاس. الكلام ده في الفتحتين. عشان نكون متصورين بس، حجم الفتحة 20 سنتي في 20 سنتي، قد كف الإيد بالظبط. فالباب اللي اكتشف ده مش باب. أصل باب إيه اللي بالحجم ده؟ باب فار مثلا؟ والمقابض النحاس دي مين اللي هيشدها؟ اتكلمنا قبل كده إن الفتحات دي مظبوطة بزواياها على النجوم، لكن دان شاف إنها ممكن تكون بتشيل النجوم فعلا، لكن لازم يبقى ليها فايدة عملية تانية. قطعتي النحاس دي مش مقابض، خصوصا إنها مفصولة من تحت، لكنها ممكن تكون أقطاب. والبلوك الحجري ده مش محكم، إنما مرتفع شوية وممكن يسمح بمرور سوائل من تحته. بالتعاون مع بعض الكيميائيين حط معادلة لإنتاج الهيدروجين. الممر الأول بينزل منه زنك مهدرج، والممر الثاني بينزل منه حمض الكلورايد وبيخرج من فتحة مشابهة، وبيتقابلوا وبيحصل تفاعل داخل الغرفة بينتج عنه هيدروجين ومحلول ملح زنك كلورايد.
أما الهيدروجين فبيكمل في الممر ده للبهو العظيم. إيه الأدلة التانية اللي على الفرضية دي؟ الممر الأول كان بيتملي بحمض الكلورايد، عشان كده النحاس متآكل والتآكل متدرج من تحت لفوق. وفي الممر الثاني في قطب عليه طبقة لونها غامق على قطعة النحاس الشمال بعكس اليمين. ده اللي بيحصل بالظبط في عملية التحليل الكهربائي. لو حطينا قطبين في محلول زنك هتلاقي الزنك راح لواحد فيهم واداله طبقة لونها أغمق. ولو حصل في يوم عينة اتاخدت من القطب اللي على الشمال وطلعت زنك هيكون دليل حاسم على الفكرة دي. آخر نقطة، ديكسون مكتشف إنجليزي ذكر في كتابه إن ملمس الحجارة داخل الممرات أطرى من المعتاد، وده دليل تاني إن كان في سوائل هنا بتمر سببت التحلل والليونة للأحجار دي. في دكتور كيميائي من جامعة نيويورك اسمه بريت كوهن نشر ورقة بحثية عدل شوية في المعادلة بإضافة أمونيوم كلورايد وحمض السلفوريك ومواد تانية، لكن في الآخر هتدي نفس النتيجة بخروج الهيدروجين. فغرفة الملكة كان الهدف منها التفاعل الكيميائي لإنتاج الهيدروجين. لكن إيه اللي حصل بعد كده؟ البهو العظيم بحجمه والتدرج اللي فيه بيحتوي على خصائص صوتية مميزة جدا، لدرجة إن في موسيقار عالمي معروف اسمه بول هورن سجل موسيقى سنة 1976 في البهو العظيم ونزلها في ألبوم وسماه Inside the Great Pyramid أو داخل الهرم الأكبر. دان كان بيعتقد إن أحد وظائف البهو العظيم المساعدة في تضخيم الاهتزازات اللي بتحصل في غرفة الملك، زي النهاردة وظيفة الريزونيتور أو جهاز الرنان. نحاول نوضح النقطة دي. الصندوق بتاع آلة العود ده نموذج لصندوق الرنان. لو الصندوق المفرغ ده غير موجود الأوتار صوتها مش هيتسمع والآلة كلها هتكون بلا قيمة. معظم الآلات الموسيقية زي الجيتار، الكمانجا، البيانو بيعتمد على صندوق اسمه صندوق الرنان. فالصندوق المفرغ ده بيعمل على تضخيم الاهتزازات. في تجربة الشوكة الصندوق ده هو الريزونيتور أو الرنان، علبة مغلقة من جميع الجهات باستثناء جهة واحدة، وده هيساهم في تحرك موجات الهواء داخل الصندوق بشكل أقوى. لو أنا استبدلت الصندوق اللي على اليمين بشكل تاني مغلق، الشوكة هتهتز بدرجة أضعف بكتير رغم إن هي نفس الشوكة. فالصندوق ده هو اللي هيساهم في تضخيم الاهتزاز اللي بيحصل. حتى لو جربنا نحط السماعة جواه بحيث نوصل لأقصى اهتزاز وهنشغله على 440 هرتز، هنلاقي قوة اهتزاز لدرجة إن الصندوق نفسه بدأ يتحرك. ده باختصار فكرة الرنان أو الريزونيتور، جسم بيساعد في تقوية الاهتزاز. هو ده نفس فكرة البهو العظيم، فراغ كبير بيؤدي إلى مضاعفة الاهتزاز في غرفة الملك. غرفة الملك عبارة عن 1500 طن من الجرانيت، والجرانيت بتوصل فيه نسبة كريستالات الكوارتز إلى 60%، وفيه خاصية اسمها بيزو إلكتريك إفكت، وهي إن الجرانيت بيولد كهرباء مع وجود ضغط عليه. إحنا اتكلمنا قبل كده على البيزو ديسك، عبارة عن كريستالة كوارتز لما بيحصل عليها ضغط بيولد شحنات. الضغط ده زي ما هو ممكن يبقى بقوة مادية زي إيدي مثلا، لكن ممكن كمان يبقى بقوة صوتية. كريستالة البيزو دي لو أنا وجهت لها صوت هلاقي إنها بالفعل بدأت تطلع إشارات كهرباء. موجات صوتية بتردد 1700 هرتز تقريبا على الكوارتز بتولي حوالي 100 ملي فولت.
زي جهاز الميكروفون اللي بتكلم منه ده، الجسم والأسلاك كل ده هدفه تحريك كريستالة صغيرة. لما بتتكلم بتتحرك في مجال مغناطيسي وبتحول صوتك لإشارات كهربية. نفس الكلام بالنسبة لغرفة الملك، مع الفارق إننا بنتكلم على كوارتز بحجم 1500 طن. هي دي الهدف النهائي، هي دي قلب الهرم، دي الكريستالة اللي الغرف والممرات اتبنت عشانها. طاقة الصوت والاهتزازات اللي حصلت في الجرانيت ولدت منها شحنات عالية جدا. احنا كان عندنا سؤالين قلناهم في البداية: ايه اللي سبب اهتزازات غرفة الملك؟ وشفنا انها الغرفة السفلية. والسؤال التاني: ليه كانوا عايزين يسببوا اهتزازات في الغرفة؟ والإجابة السؤال التاني محتاجين نرجع شوية بالتاريخ. الليزر معروف للجميع، بيستخدم في مجالات عديدة: قطع المعادن، العمليات الجراحية والتجميل، أجهزة القياس وغيرها. قبل الليزر كان في تكنولوجيا مشابهة اسمها ميزر، وأشهر استخداماته في الإرسال والاستقبال للأقمار الصناعية الأرضية والرادارات. في الخمسينات قام عالم أمريكي باسم تشارلز تاونز بابتكار جهاز تحت اسم ميزر، وأخذ على مساهمته نوبل في الفيزياء. لكن إيه فكرة عمل الجهاز ده بالظبط؟ ذرة الهيدروجين دي أبسط صورة للذرة، بروتون واحد وإلكترون واحد. لو أنا ضربت الإلكترون بطاقة محفزة، الإلكترون هيكتسب شحنة ويتحرك من مكانه لمستوى أعلى، وبعد شوية بيرجع مكانه مرة تانية وبيطلق موجة قصيرة اسمها مايكروويف. ده لو ذرة واحدة. طب لو بدل الذرة دي في ملايين الذرات، لو أطلقنا طاقة محفزة، الإلكترون هيرجع مكانه بعد شوية وهيطلع مايكروويف. المايكروويف ده هيتسبب مع طاقة محفزة جديدة في تحريك إلكترونات تانية، ولما الاتنين دول يرجعوا هيحرك 4 غيرهم، وهكذا تفضل سلسلة التفاعل دي مستمرة. وهو ده اللي اسمه الانبعاث المحفز. في جهاز الميزر بيقوم بالعملية دي، بيقوم على تجميع المايكروويفز الناتجة عن تفاعل غاز الهيدروجين وإطلاقها في حزمة واحدة. وعشان الجهاز ده يشتغل محتاج مجموعة حاجات أساسية. بيكون فيه غرفة مفرغة من المعدن أو الكوارتز باسم كافيتي بوكس اللي هيكون فيها العملية كلها. بيكون فيه مدخل للهيدروجين، وبيكون فيه دليل توجيه للموجات باسم ويف جايد. دليل توجيه للمايكروويفز عبارة عن أنبوب مستطيل أو دائري، قدامها بالظبط بيكون في مكان لخروج الموجات دي، وبين الفتحتين بيكون في صندوق من الكريستال أو المعدن أو الكوارتز، وحديثا بدأوا يستعملوا الماس. وطبعا بيكون في مصدر طاقة للقيام بالتحفيز الكهربائي للعملية كلها. دي الحاجات الأساسية لعمل جهاز الميزر، حتى وإن اختلف بعض الأحيان في تصميمه. حتى إنك ممكن تلاقي بعض المكونات دي في جهاز منزلي زي مثلا فرن الميكروويف، فهتلاقي الغرفة المفرغة من المعدن اللي بيتم فيها عملية التسخين. لو فتحنا الباب هنلاقي الويف جايد اللي بيستخدم في توجيه الموجات بحيث إنها تكون مركزة في المنتصف. وطبعا بيكون في مصدر الكهرباء اللي بيشغل الجهاز. العناصر الأساسية اللي عمل الميزر موجودة كلها في غرفة الملك. غرفة الملك عبارة عن ميزر ضخم، ودخول الهيدروجين هيتم من المدخل المخصص له. الفتحة الشمالية ده أنبوب الويف جايد، عرضها 21 سم وكسور، ومظبوطة على مقياس الطول الموجي بتاع الهيدروجين اللي هو برضو 21 سم. فتحة الخروج الجنوبية هتتجمع فيها الميكروويفز وهتوجهها لخارج الهرم. والفتحتين دول قصاد بعض بالظبط.
وكل ده داخل غرفة مفرغة كبيرة من الجرانيت اللي هي غرفة الملك. النقطة الأخيرة هو لازم وجود صندوق مفرغ من الكوارتز أو الماس أو المعدن. طبعا مفيش في الغرفة غير صندوق واحد ما يسمى بتابوت الملك، صندوق من كريستالات الكوارتز اللي ممكن يؤدي الوظيفة دي. لكن في مشكلة، إنه لازم يكون بين الفتحتين. على الأقل ده اللي احنا بنعمله دلوقتي في أجهزة الميزر الحديثة. هنا افترض كريس دان إن مش ده المكان الأصلي للتابوت، وإن حصل حاجة حركته من مكانه. طيب احنا عايزين نشوف هل التابوت اتحرك من مكانه فعلا ولا لا. لما فليندرز بيتري فحص غرفة الملك، قام برفع الصندوق الجرانيتي اللي بيزن حوالي 3 طن بواسطة روافع حديدية. رفع جزء صغير عشان يبص تحته، واستغرب لما لقى إن مفيش خطوط أو مبيت للصندوق زي مثلا اللي موجود في هرم خفرع. وحتى صديق المرشد الأثري الأستاذ محمد إبراهيم قال لي إنه زار غرفة الملك في مرة ولقى إن التابوت اتحرك على جنب لأعمال الصيانة والنظافة. إذن فالتابوت بيتحرك من مكانه، وارد جدا يكون مكانه الأصلي بين الفتحتين. الصندوق المفرغ هنا بيستدعي قصة دكتور زكريا غنيم لما لقى التابوت مغلق وفارغ، وتحليل الغبار اللي عمله دكتور زكي اسكندر وما لقاش حاجة. عايزين بقى نستبعد موضوع أصلهم نسيوا، أصلهم غلطوا، أصلهم غيروا رأيهم. التابوت اتقفل واتلحم وهو فارغ عن عمد، وفي الحالة دي ممكن وظيفة الصندوق إنه صندوق مفرغ أو كافيتي بوكس، يعني ما كانش في حاجة وفضيت، لا هو الغرض منه إنه يكون مفرغ، زي عمليات الميزر اللي شفناها اللي بتحتاج صندوق مفرغ. لكن رغم تعدد أشكال التوابيت داخل غرف الأهرامات، إلا إنهم كلهم مشتركين في الدقة العالية اللي في التوابيت. تابوت هرم خفرع بأركانه التسعينية، غطاء الإغلاق المحكم في تابوت هرم تيتي، والاستقامة في أضلاعه، والاستواء الصفري. تابوت هرم اللاهون اللي فليندرز بيتري عمل عليه قياساته وجد إن نسبة الخطأ في استقامة التابوت 1 لكل 10,000، وذكر إن دي أعلى دقة لقطعة آثار قام بقياسها في حياته ومصنوعة من صخر القاسي. إذن فكل التوابيت اللي جوه الأهرامات عالية الدقة، مما يستلزم إن يكون ليها دور مهم في تشغيل الهرم. فليندرز بيتري في دراسته لغرفة الملك قال إن جدران وأرضية الغرفة قد تزحزحت واتسعت عن مكانها الأصلي بمقدار بوصة أو 2، يعني من 2.5 ل5 سنتي، وأن السقف ارتفع عن مكانه الأصلي بمقدار 3 بوصات، يعني حوالي 7.5 سنتي، وانشرخ في عدة مواضع، وأن الغرفة بالكامل قد حدث لها اهتزاز واتساع. إن جدار غرفة وزنه 300 طن يتحرك من مكانه 2.5 سنتي، ده رقم كبير مش قليل. إذن في حاجة حصلت في غرفة الملك سببت حركة الجدران للخارج وشروخ في السقف. فليندرز بيتري افترض إن ده حصل بسبب زلزال. ممكن طبعا الزلزال يعمل كده، بس في أكتر من دليل في الغرفة بيقول إن هي مش زلزال. غرفة الملك فيها احمرار وتغير في ألوان الجدران، مع إنها المفروض إن هي تكون لون واحد لأن هي اتبنت في نفس الوقت. عايزين نفرق بين حاجتين، بين العوادم وبين الحرارة العالية. العوادم دي ناتجة عن مشاعل النار من المستكشفين الأوائل، زي المأمون لما دخل برجاله، ونابليون دخل برجاله، والمستكشفين الإنجليزي الأوائل وهكذا. والنار اللي معاهم كانت بتسبب طبقة من السواد على الجدران، ودي حاجة بتروح بالتنظيف. الصورة دي مثلا من السبعينات، ولما حصل لها تنظيف بقت كده. أما الحرارة العالية المباشرة فدي بتسبب احمرار أو تغير في لون وطبيعة الجرانيت، وبتسيب أثر مستديم. لون الجدران في تدرج اللي بيكون نتيجة الحرارة. عندنا كمان تابوت الملك. بياز سميث ذكر إن تابوت غرفة الملك من الجرانيت الأحمر المصقول، لكنه قال مصطلح على لون التابوت إنه شوكليت براون، يعني لونه بني داكن مثل لون الشوكولاتة، وده بيكون نتيجة إن التابوت اتعرض لحرارة عالية. عندنا كمان ركن تابوت غرفة الملك محطم، لكن الكسر غريب شوية، طرفه كما لو كان منصهر، بعكس مثلا الكسور اللي في تابوت تيتي أو توابيت تانية مختلفة بتلاقي الكسور حادة.
إنما الانحناء ده مختلف. كسر حصل تبعته مباشرة حرارة عالية أذابت أركانه. كمان غطاء تابوت هرم منقورع اللي للأسف غرق وما شفناهوش، أساسا كان مصنوع من البازلت، لكن هاورد فايس اللي شافه قبل ما يغرق ذكر في كتابه إن غطاؤه تغير إلى البني المحترق. لما نحط النقط دي كلها جنب بعض ممكن يدينا تصور عن اللي كان بيحصل داخل الغرفة. مش شرط يبقى زلزال، لكن أقرب إنها تفاعل زائد، وإن الجدران تغير لونها نتيجة الحرارة الزائدة في غرفة الملك، وإن حدث انفجار أدى لاتساع جدران الغرفة والأسقف طلعت ونزلت وسببت كسور وشروخ فيها، والتابوت اتكسر واتحرك من مكانه. ومن ساعتها الهرم ما اشتغلش تاني. ده التصور اللي حصل في غرفة الملك. الغرفة السفلية في الهرم الأكبر، غرفة الملكة والبهو العظيم وغرفة الملك، مرورا بالممرات. محتاجين دلوقتي نربط النقط المختلفة دي ببعض ونشوف سيناريو مقترح من البداية للنهاية من أجل توليد الطاقة هيحصل إزاي داخل الهرم. الأهرامات باللغة الإنجليزية اسمها بيراميدز. طيب منين جت كلمة بيراميدز؟ حسب معظم المراجع إن الإغريق لما جم مصر وشافوا الأهرامات أطلقوا عليها بيراميدز، ودي عبارة عن نوع من الكعكات عندهم المفترض إنها شبه الهرم، فقاموا بتسمية الأهرامات على اسم الكعكات دي، وبعد كده اتحرفت إلى بيراميدز بإضافة حرف الدي أو الدال. ليا صديق يوناني عنده معرفة باليونانية القديمة، فطلبت منه مساعدة في البحث عن أصول كلمة بيراميدز، فساعدني ورجعنا لقواميس اللغة اليونانية القديمة، قاموس لوجوس على سبيل المثال. لقينا فعلا إن بيراميدز ده اسم لأحد الكعكات في اليونان القديمة، لكن هو كان عنده تحفظ على موضوع إن الأهرامات اتسمت بسبب الكعك، وقال لي إنها حاسس إنها نوع من البلاهة، لأن اللي كان بيجي مصر كان فلاسفة اليونان وعلمائهم ومؤرخينهم، يعني المفترض إنها ناس بتفهم، فإزاي شاف أضخم مباني حجرية في العالم قال إيه ده؟ دي شبه الكيكة اللي عندنا، وراح مسميها كده. تخيل كده مثلا عالم جه مصر وراح مسمي الهرم نستو على أساس إنه شبه الجبنة النستو، يعني حاجة ساذجة جدا. كمان ما لقيناش أي مصدر بيقول شكل الكعك ده كان عامل إزاي وإذا كان شبه الهرم فعلا ولا لأ. الكعك ده حاليا اندثر وغير موجود، والمنطقي إن العكس هو اللي حصل، إن تم ابتكار اسم الكعك وصنعوه لما شافوا الأهرامات. ده منطقي أكتر. هل ممكن كلمة بيراميدز يبقى ليها معنى تاني؟ لقينا فعلا رأي تاني بيقول بيراميدز تتكون من مقطعين، بيرا وأمز. هنفتح قاموس لوجوس لليونانية ونشوف معنى الكلمات دي. بيرا لها عدة معاني، لكن كلها تدور حول النار والاشتعال.
وحتى النطق بين بيرا وفاير متشابه، لأن الباء والفاء بيحصل لهم أحيانا تبادل في اللغات اللاتينية. وأمز معناها تشامبر أو الغرفة. إذا يبقى بيراميدز معناها غرفة النار أو غرفة الاشتعال، وده بيتفق جدا مع وظيفة غرفة الملك في الهرم الأكبر، وأكيد عدد كبير تاني من الأهرامات. كلمة شامبر دي نفس المصطلح اللي احنا بنقوله النهارده على غرف الأهرامات. هي كلمة فرنسية الأصل، واحنا النهارده بنستعمل نفس الكلمة. كينجز تشامبر غرفة الملك، كوينز تشامبر غرفة الملكة، وهكذا. هو نفس المعنى اللي موجود في اليونانية القديمة. فاير تشامبر يعني غرفة النار أو غرفة الاشتعال. بعض الأثريين بينتقد الفكرة دي قائلا لو إن الهرم الأكبر آلة لتوليد الطاقة، ليه قدماء المصريين ما دونوش حاجة عن وظيفته؟ وأنا بسأل هو قدماء المصريين دونوا إيه أساسا عن الهرم الأكبر؟ ما دونوش أي حاجة، لا عارفين اتصمم إزاي، ولا اتبنى إزاي، ولا اتبنى ليه. ملوش أي ذكر إلا في حالات نادرة جدا. نشوف كلام الدكتور أحمد فخري مثلا: ونحن لا نكاد نعرف شيئا عن الهرم الأكبر خلال أيام الدولة الوسطى، بل لم تصل إلينا أي وثيقة قديمة تجعلنا نجزم بشيء، وساد الصمت نفسه خلال أيام الدولة الحديثة، ولم نسمع شيئا عن الهرم الأكبر، وكل ما وصل إلينا ما أشاروا به في بعض اللوحات إلى هيكلي خوفو وخفرع. فالمعلومات اللي وصلت لنا منعدمة عن الهرم الأكبر وعن أهرامات الجيزة ودهشور ككل. طيب لو هنفترض إن الهرم كان وسيلة لصنع الطاقة، هيستقبلوا الطاقة دي ويستعملوها إزاي؟ إحنا هنا محتاجين نرجع لواحد ممكن يكون عنده إجابة على السؤال ده. نيكولا تسلا في الأصل كان عالم صربي انتقل للولايات المتحدة في أواخر القرن ال19 وأكمل حياته هناك، وله مئات الإسهامات في الكهرباء والطاقة والمحركات. أشهرها على الإطلاق ابتكاراته عن التيار المتردد اللي هو موجود حاليا في كل بيت ومصنع، اللي بيشغل الأجهزة الكبيرة زي المكن والتكييفات والثلاجات. من غير التيار المتردد الحاجات دي ما كانتش هتشتغل. تسلا كان عنده فكرة عبقرية بنقل الطاقة لاسلكيا، يعني ببساطة بدل ما الكهرباء تكون ماشية في سلك، لا دي هتتنقل في الهواء، وعمل ابتكار وعرضه. لو لاحظت إننا دلوقتي عندنا كل حاجة لاسلكية، الراديو لاسلكي، التليفونات لاسلكية، الإنترنت لاسلكي، كل حاجة في حياتنا النهاردة لاسلكية، باستثناء حاجة واحدة بس، الكهرباء هي اللي ما زالت لحد النهاردة سلكية، رغم إن دي كانت الفكرة الأصلية لتسلا وأساس كل الابتكارات اللاسلكية اللي جت بعد كده. سنة 1891 ابتكر ما يسمى ببرج تسلا، واستطاع إنارة مصابيح لاسلكيا على مسافة 30 متر ليدلل على إمكانية نقل الكهرباء لاسلكيا. اعتبره زي فكرة برج الاتصالات اللي بيوزع الإنترنت لاسلكيا في الهواء، نفس الفكرة لكن الكهرباء. ده نموذج صغير من برج تسلا، جهاز بيتكون من ملفين، ملف رئيسي قصير وملف ثانوي طويل، بيفصل بين الملفين فجوة هوائية تشتغل كمقاومة. لما بتوصل الجهاز بالكهرباء، الكهرباء بتتفرع من العمود القصير في العمود الثانوي الطويل اللي بتنطلق منه شحنات بتيار قليل بس بفولتات عالية. في دايرة هنا غير مرئية من آلاف الفولتات، لكن لو قربنا منها لمبة مثلا هنلاقي اللمبة نورت. سبب إنارة اللمبة إن الفولتات اللي خارجة من جهاز تسلا سببت إن ذرات الغاز اللي جوه بتكتسب شحنة بتتحرك بسرعة عالية وبيصطدموا ببعض، وبعد شوية بتفقد الشحنة اللي اكتسبتها وبتخرج على هيئة شعاع ضوء، وهكذا في عملية متكررة. عام 1901 وبتمويل من مليونير أمريكي اسمه جون مورجان قام تسلا ببناء برج في نيويورك بارتفاع 57 متر. البرج كان مازال في مرحلة الاختبار، وكان حلم تسلا بالبرج ده إنه يبقى نواة ل 30 محطة يحلم تسلا بإنشائها في أمريكا والعالم كله، تصنع فيما بينها نظام يضمن نقل الطاقة لاسلكيا. بسبب خلافات كتيرة أوقف الممولين دعم المشروع وتم تفكيك البرج، ويمكن لو مشروع تسلا استمر كان هيبقى عندنا النهاردة منظومة كهربية لاسلكية.
جهاز تسلا حاليا بيتعمل كنموذج تعليمي مش اكتر، انما غير قابل للاستخدام، يعني ما ينفعش نشغل عليه تلفزيون مثلا. الاجهزه الحاليه مش مجهزه لاستقبال الكهرباء اللاسلكيه. كويس، ايه علاقه ده بقى بالاهرامات؟ هو ده التصور عن الاهرامات. مجموعه من الابنيه الحجريه العملاقه بتكون فيما بينها منظومه للطاقه. ممكن تشبه الاهرامات بالالات او المصانع بيحدث فيها تفاعلات كيميائيه واهتزازات وتوليد للطاقه. زي السد بياخد اندفاع النهر وبيشغل بيه توربينات وبيحولها لكهرباء. الهرم فكره مشابهه، بياخد مياه النهر وبيحولها لاهتزازات وبيطلع بيها كهرباء برضه. ممكن كمان وظيفة الهرم واللي بيحصل جواه يفصل لنا عدة نقط مهمة، وهو البناء بالأحجار الضخمة. ليه الأهرامات، على الأقل أهرامات الجيزة ودهشور، اتبنت بحجارة ضخمة؟ أحجار 20 طن و50 طن و60 طن. في حد طبيعي يعمل كده؟ الإجابة دايما عشان يستحمل. أيوة، يستحمل إيه؟ مصر عمرها ما كانت دولة زلازل ولا دولة عواصف، فهيستحمل إيه؟ فالمنطقي إنه أكيد هيستحمل حاجة، اللي هي الاهتزازات والضغط اللي بيحصل جواه. لو اتعملت الأهرامات بحجارة صغيرة، كان أول ما الهرم يشتغل الأحجار دي هتتفتت وتتبعتر في كل حتة. إيه أمثلة عندنا النهاردة لاستعمال الأحجار العملاقة؟ في مثل مشهور جدا موجود في المدن الساحلية زي اسكندرية، بيروت، ومدن ساحل المغرب، مصدات الأمواج الخرسانية. ودي بلوكات خرسانية عملاقة لمقاومة الأمواج ومنعها من النحر في الساحل. لازم كانت الأحجار دي تبقى عملاقة عشان تقدر تقاوم الأمواج. الأحجار دي لو صغيرة أو خفيفة الموج هيوقعها ويسحبها معاه، عشان كده بنستعمل كتل عملاقة. حتى كمان الأحجار دي لو فيها عيب إنها بعد شوية بتنزلق عن بعض بسبب نعومتها، فراحوا ابتكروا نوع تاني ببروزات ضد الانزلاق، وبقى أمتن وبيتحمل ضربات الأمواج والعواصف بشكل أقوى. ولذلك في حجم الحجر في الهرم ما كانش رفاهية، هو كان عايز يعمل بناء راسخ يؤدي وظيفته بأحجار ضخمة خشنة غير متجانسة مركبة في بعض عشان يكون في قمة المتانة. موضوع الاهتزازات ده برضه ممكن يفسر لنا حاجة غريبة في السرابيوم، إن التوابيت نازلة كما لو كانت مغروسة في الأرض الصخرية. محدش يقول عشان السرقة، مين هيسرق 100 طن؟ معمول لها تثبيت زي ما احنا النهارده بنغرس جزء من أعمدة وأبراج الكهرباء في الأرض عشان ما تتهزش من الرياح والعواصف. فممكن توابيت السرابيوم يكون ليها هي كمان علاقة بمنظومة الاهتزازات والمنظومة الهرمية ككل. ولذلك فهو استعمل أحجار ضخمة في بناء جسم الهرم. مش كده وبس، راح ضايف عليها طبقة من الكسوة الحجرية بأحجار عملاقة بعضها بيوصل ل 20 طن وملتصقة في بعض. فليندرز بيتري لما درس الكسوة الحجرية والمادة السمنتية اللي بين الأحجار ذكر إن الترابط بين الأحجار يكاد يكون أمتن من الحجر نفسه، يعني لو الحجر اتكسر الرابط بين الأحجار ما يتكسرش. ده المصمم كان عايز يسيطر على قوة جوه الهرم. فكل الحاجات دي بتخلينا نقول إن منطقي أكيد في حاجة كانت بتحصل جوه. نعمل حاجة تانية، هنجيب جرانيت أسواني، تمثال من الحجر الجيري معمول من نفس الحجر بتاع الكسوة الحجرية للأهرامات، وكمان ألواح بلاستيك وكرتون وفلين. لو نورنا اللمبات وجبنا حاجز بلاستيك وحطيناه بين ملف تسلا واللمبة، المفروض إن البلاستيك ده عازل، بس مفيش حاجة بتحصل، اللمبة هتفضل منورة. ليه؟ لأن الكهرباء بتتحرك كإلكترونات، فطبيعي إنها تخترق أي جسم طالما الجسم ده مش هيمتصها. نفس الكلام ده بالنسبة للفلين والكرتون. لو شفنا الجرانيت هنلاقي نفس الكلام. تعال بقى هنجرب التمثال للحجر الجيري. اللمبة اتطفت، بتبعده بترجع تنور،
تلاحظ كمان إنك لو قربته من الملف الشرارة اللي فوق بتضعف. اللي حصل ده حصل ليه؟ الحجر الكالسي بيمتص اللي خارج وبيشتغل كعازل لانعدام المغنيسيوم فيه. زي كده ما بيكون عندك سلك كهرباء فبتلفه بعازل بلاستيك، لكن ده بالنسبة للكهرباء الموجودة في بيوتنا. أما بالنسبة للكهرباء أو الطاقة اللاسلكية اللي هي بتعتمد على فولت عالي جدا وتيار منخفض جدا، حجر الكالسي اشتغل كعازل. الحجر ده زي ما قلنا هو نفس حجر الكسوة الحجرية بتاعة الهرم الأكبر. الهرم الأكبر اتعمل له عزل بالحجر الكالسي، وكانت الطاقة بتخرج من أماكن محددة زي فتح غرفة الملك، وجايز كمان في القمة اللي هي اختفت منه في آراء إنها كانت معمولة من الإلكتروم واللي ربما كان ليها دور في استخدام الطاقة اللي حصلت جواه. لكن الهرم ككل كان لازم يتعمل له عزل. أصل بالعقل كده ليه هيروحوا يجيبوا جرانيت من أسوان ويجيبوا بازلت من الفيوم ويجيبوا حجر جيري من الهضبة وبعدين الكسوة من مكان تاني؟ ما كان يبني كله من حجر الهضبة وخلاص، أسهل بكتير. إلا إذا كان كل حجر من دول له خصائص هو بس اللي يقدر يحققها. إحنا النهاردة في صناعتنا الإلكترونية والكهربية قايمة بشكل أساسي على السيليكون. السيليكون بيستخرج من الرمال. الرمال بيتم معالجتها صناعياً وبيتم بعد كده استخراج السيليكون منها، واللي بعد كده بنستخدمه في صناعة شرائح الموبايل والكمبيوتر والعربيات وغيره. لو أنا وصلت طريقة أقدر أستعمل بيها السيليكون في صورته الأولية اللي هي الرمل من غير ما اضطر لاستخراجه ومعالجته، ده أكيد حاجة هتبقى أفضل بكتير. وأنا بعتقد إنه قدماء المصريين قدروا يحققوا الموضوع ده. قدروا يتعاملوا مع الجرانيت والساينايت والبازلت في صورتهم الأولية ويعملوا بيها حاجات زي المسلات والتوابيت والأهرامات والتماثيل. إحنا بنعتبرها منشآت حجرية رمزية، إنما هي منتجات ليها وظائف فنية. حتى الدراسات والمشاريع الأخيرة اللي بتحصل على الأهرامات بقت بتدي دلائل إن فكرة ضن ممكن تبقى صح. يعني مشروع السكاننج اللي حصل مؤخرا على الهرم الأكبر وكان من ضمن نتائجه إن الهرم الأكبر ممكن يكون عنده القدرة لتجميع وتركيز الطاقة الكهرومغناطيسية في غرفه. طيب ما هو ده جزء من نظرية ضن من 20 سنة. الدراسة المستفيضة كانت للهرم الأكبر، لكن أكيد كان في علاقة بباقي الأهرامات. والأهرامات الثلاثة بما حولها من أهرامات أصغر وشبكة الأنفاق الكبيرة اللي تحتها منظومة كاملة بيقوم الهرم الأكبر بالدور الرئيسي فيها. طيب الطاقة اللي خارجة دي بتستعمل في إيه؟ الحقيقة ممكن نحط تصورات كتير وهيتوقف على رؤيتنا للآثار. يعني حفر أنفاق ضيقة مستقيمة بطول 100 متر تحت الأرض أكيد محتاجة إضاءة ومعدات حفر. قطع المسلات والتوابيت بالدقة العالية دي أكيد محتاج آلات قطع، وهكذا. الحاجات دي كلها عشان تتعمل لازم يكون في مصدر طاقة قوي وثابت. فالعقلية اللي صممت وبنت الأهرامات عقلية واصلة لأعلى سلم العلوم والتطور. حضارتنا الحالية متفوقة في علوم الفيزياء والكيمياء والهندسة وغيرها، ومع ذلك فالهرم الأكبر بشهادة المعماريين في العالم كله ما زال بيمثل تحدي غير مسبوق، وتكراره شاق جدا وشبه مستحيل حتى مع وجود وسائل التكنولوجيا الحديثة. فإيه بقى شكل ومستوى العلوم اللي كان عندهم؟ وليه مستبعد إن هم يكونوا وصلوا لاستخراج الهيدروجين أو الآلات أو توليد الطاقة؟ حضارة بمباني ومنحوتات استثنائية معناها وجود مصادر للطاقة غير الطاقة البشرية من أجل البناء والنحت زي اللي بنعمله النهاردة. هل كان لازم الأهرامات تبقى على نسق حزام أوريون؟ وجهة نظري الشخصية إنها ما كانتش محتاجة تبقى كده، إنما نسق البناء ده كان جزء من العقيدة أو الفلسفة النجمية اللي كانت متبعة في الوقت ده. لكن أي نسق كان هيأدي المهمة. زي مثلا في الأيام دي زي جزر النخيل اللي في دبي، جزر صناعية ومجموعة من الفنادق والمنشآت السياحية تم بنائها على شكل نخيل كنوع من الدعاية والجذب السياحي. إنما المنشآت السياحية دي كانت هتأدي مهمتها عادي لو اتبنت بأي شكل تاني. محتاجين نشوف الأهرامات في إطار حضارات العالم القديم. عشرات من حضارات العالم القديم كان عندها أهرامات، واللي بيشير إلى أهميتها للدول دي. وهنلاقي تقارب كتير بين الأهرامات في العالم كله، بناء على قاعدة مربعة ب4 وجوه، وبتكون غالبا في مجموعات وبيكون أسفلها شبكة أنفاق. وفي نقاط مشتركة تانية زي مثلا التشابه الكبير بين هرم كمبوديا في شرق آسيا وهرم جواتيمالا في أمريكا الوسطى في المصاطب ووجود السلالم في المنتصف من الجهات الأربعة، وحتى في الجزء اللي فوق كمان، بما يوحي بوجود اتصال حضاري بين آسيا وأمريكا الوسطى قبل كولومبس بآلاف السنين.
في مؤسسة بحثية اسمها فيوتشر ساينس عملوا تجارب صوتية على أهرامات المكسيك زي اللي احنا شفناها في الهرم الأكبر، فلقوا إن 3 مواقع بيحصل لها رنين عند 117 هرتز. إذن فغرف الأهرامات دي كمان ليها خواص صوتية مميزة وحرة الحركة وبتهتز عند الترددات القليلة، فكل ده أكيد مش صدفة، ده مقصود. إذن فالأهرامات دي فكرة عالمية وليها خواص ووظائف. ممكن مصر تكون أول دولة عملته، وده أغلب ظني، وانتشر بعدها بين حضارات العالم القديم اللي كان فيه تواصل معاها حتى في المناطق اللي بيتقال عليها العالم الجديد. زي كده ما دولة زي انجلترا اخترعت القطر فانتشر في العالم كله. لكن انتشار الأهرامات على مستوى العالم بيتم تفسيره من قبل الأثريين والمؤرخين إن هي صدفة، وإن مفيش تواصل معرفي حصل أو حاجة، وإن الدول اللي بيفصل بينها محيطات قررت مع نفسها كده إنها تبني مقابر ملوكها على شكل أهرامات. السودان مثلا عندها أهرامات بأعداد كبيرة جدا. منطقة مروي في السودان تحتوي على أكثر من 60 هرم متعرفين كمقابر، ومع ذلك معظم الأهرامات مكتوب جنبها مجهول، مش عارفين بتاعت مين. وده بيتصادم مع كونها مقبرة، لأن المقبرة يجب أن تحتوي على اسم صاحبها. هل مطلوب إننا ننحي 200 سنة من الدراسات والكتب والمراجع اللي اتعملت للأهرامات حول فكرة المقبرة؟ لا طبعا مش مطلوب، بس عايزين نفرق بين حاجتين، بين الحقيقة والاستنتاج. الحقيقة اللي قدامنا مثلا إن في هرم منحني في دهشور بارتفاع معين بزوايا كذا وقياسات كذا، ده أنا هاخده من المرجع وبشكر اللي عمل القياس ومقدر المجهود اللي وراه. إنما استنتاج مؤلف المرجع بإن الهرم كان غلطة أو ما عجبش الملك فبنى واحد غيره، فدي كلها استنتاجات ممكن تطلع صح وممكن تطلع غلط، خصوصا لو مفيش أدلة كافية تدعمها. فأنا هاخد الحقيقة وهسيب الاستنتاج، وأظن دي حاجة ما تزعلش حد. في طريقتين لمناقشة أي فكرة جديدة، طريقة صعبة وطريقة سهلة. الطريقة الصعبة والمنهجية هي إن أنا أجيب الكتاب اللي كتبه صاحب النظرية دي وأقراه وأفهمه كويس وأبدأ أناقش وأنتقد نقطة نقطة، وفي النهاية أخرج باستنتاج نهائي أو رأي من واقع فهم لكتابه. وفي الطريقة السهلة المباشرة اللي هي أرمي الكتاب خالص وما أبصش فيه وأبدأ أطعن في شخص المؤلف نفسه وأتهمه إنه مخرف وغاوي شهرة وعايز يشوه الحضارة المصرية، الكلام اللي زينا منه ده. فكرة الهرم الآلة عشان تخرج قعد كريس دان يشتغل حوالي 10 سنين، وما اشتغلش لوحده، استعان بمتخصصين في مجالات متعددة، وفي حاجات أصاب فيها وفي حاجات أخطأ فيها، وفي حاجات هو نفسه تراجع عنها وعدلها بعد كده. وصدرت في كتاب سنة 1997 بعنوان جيزة باور بلانت أو محطة طاقة الجيزة، وكلامه من أول صفحة لآخر صفحة إن بناة الأهرام هم قدماء المصريين سكان وادي النيل، وإن كانوا حقبة آدم، مش الفضائيين ولا سكان النجوم. وكون إن واحد جاب نظريته وراح باني عليها فكرة تانية حول الفضائيين فده مش ذنب الكاتب. وكل اللي اتكلمني فيه النهارده الكاتب وصفه بأنه مجرد بداية أو محاولة للفهم. النهارده لو عايزين نحاول نعرف الأهرامات اتبنت ليه وإزاي، محتاجين كل الفئات تكون موجودة، الفيزيائي والفلكي والمهندس والأثري والطبيب والكيميائي والجيولوجي وغيره، عشان يحصل توازن في وجهات النظر ونخرج بأفضل الأفكار. لأن القدماء لما جم يصمموا ويبنوا الهرم استعانوا بكل الفئات دي عشان ينفذوه، فطبيعي إننا نستعين بنفس الفئات عشان نحاول نفك سره. لما الشاعر الفقيه عمار اليمني شاف هرمي خوفو وخفرع قال: ما تحت السماء بنية تماثل في إتقانها هرمي مصر، بناء يخاف الدهر منه وكل ما على ظاهر الدنيا يخاف من الدهر. نشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.